السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقدم لهم معاملة داخل الولايات المتحدة الأمريكية لأجل لم شملهم. هنا نؤكد على لم شمل الإخوة. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح عن لماذا لم الشمل المتعلق بالإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية يأخذ وقتا طويلا كدراسة ومعالجة للملفات لدى دوائر الهجرة. هنا سوف أجيبكم بالواضح بأنه سبق لي أن وضحت لكم عبر القناة برامج مهمة ووضحنا الأسباب، وسوف نلخصها في سبب واضح، وهو أن هذه الفئة أي الإخوة هي بالطبع من المقربين، نعم، ويحق للمهاجر أن يقوم بلم شملهم في حالة أنه لديه الجنسية الأمريكية. بدون جنسية أمريكية لا يسمح له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بالتقديم على لم شمل الإخوة. إذن متى يقوم المهاجر بلم شمل الإخوة؟ عندما يتحصل على الجرين كارد، ولا يمكن له أن يقوم بلم شمل إخوته في حالة بالطبع لديه البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. ويجب بالطبع على هذا المهاجر الذي هو لا زال فقط لديه الجرين كارد أن ينتظر ريثما بالطبع تمر المدة المحددة قانونيا، وهي 5 سنوات لطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. آنذاك ممكن إن شاء الله عند الحصول على الجنسية الأمريكية أن يقوم بلم شمل الإخوة، ليس بالمشكل. هذا للتوضيح بالنسبة للمهاجرين الذين طرحوا سؤال: هل مسموح لنا بالتقديم على لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة عن طريق الجرين كارد؟ هنا أجبناكم بالواضح وبصريح العبارة: لا، فقط عندما تتحصلوا على الجنسية الأمريكية يخول لكم قانون الهجرة الأمريكي أن تقوموا بلم شمل الإخوة عن طريق الجنسية الأمريكية. إذن رغم أن الإخوة مقربين للمهاجر المقيم بالولايات المتحدة الأمريكية، فلم شملهم يأخذ وقتا طويلا، والأولوية دائما تعطى للزوجة والأبناء تحت من 21 سنة وفوق من 21 سنة غير متزوجين والوالدين. وهذه الأنواع أي هذه المعاملات التي تدفع والسابق ذكرهم قبل قليل، إجراءاتها أو هذه الملفات تدرس في وقت أسرع ولا تأخذ وقتا طويلا عندما نقدم لها داخل الولايات المتحدة الأمريكية. إذن وضحنا الزوجة والأبناء تحت وفوق من 21 سنة والوالدين. هذه الأنواع لا تأخذ وقتا طويلا كدراسة ومعالجة لملفاتها لدى دوائر الهجرة بأمريكا. وبالطبع هي لا تأخذ سنوات طويلة، بل بضعة سنوات محسوبة ليست بالطويلة، عكس لم شمل الإخوة والأخوات إلى أمريكا. هذه الفئة عندما نقدم لها داخل أمريكا بالطبع هنا ضروري مرحلة أولى نقدم فيها الطلب لدى دائرة الهجرة والمواطنة USS، فقانونها الذي يشتغل عليه عند تقديم ملفاتها يتطلب التدقيق على كل صغيرة وكبيرة أي في المرحلة الأولى. أي أننا بالطبع سوف ننظر إلى الملف المقدم أو الطلب المقدم الذي يتعلق بالأشخاص المعنيين بملفاتهم، أي أنه في المرحلة الأولى ينظر إلى المقدم أي الأخ والأخت الذين هم مقيمون بالولايات المتحدة والذين لديهم الجنسية الأمريكية، وبالطبع ينظر هل تتوفر فيهم جميع الشروط والمؤهلات لكي يقوموا بلم شمل الإخوة. وكذلك هناك لم شمل
عائلي بالطبع، ويتعلق بالأبناء فوق من 21 سنة متزوجين. هذا كذلك بالطبع يخول للأب أو الأم المتحصلين على الجنسية الأمريكية فقط، وهذا النوع يأخذ كذلك مدة طويلة. وللتأكيد هناك مهاجرين يقدمون يعني لإخوتهم وهم متزوجين. هذه المعاملات مسموح بها، رغم الأخ الذي سوف نقوم بلم شمله وهو متزوج مثلا لديه أبناء، هذا لا يمنع بالطبع قانون الهجرة الأمريكي يخول للحاصل على الجنسية الأمريكية أن يقوم بلم شمل أخيه أو أخته متزوجين أو غير متزوجين، لديهم أبناء أو ليس لديهم أبناء، هذا لا يمنع. ولكن لازم أن نجد الأبناء أي أبناء الإخوة أعمارهم تقل عن 21 سنة. ومتى ممكن أن يرفض الملف، أي أنه لا يقبل؟ عندما نجد المهاجر أصلا يعني المعني بالتقديم لأخيه أو أخته لا تكتمل فيه الشروط والمؤهلات في الملف الذي هو مقدم لدى دوائر الهجرة. وبالطبع ممكن أننا سوف نجد بأن الشروط والمؤهلات هي كثيرة وموضوعة وصارمة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والذي يدخل في قانون لم شمل الإخوة بالجنسية من طرف الأخ المهاجر المقيم بأمريكا. ننتقل إلى نقطة مهمة للتأكيد عليها ولازم أخذها بعين الاعتبار. إذن بالنسبة للإخوة الذين هم مقدم لهم على لم الشمل داخل أمريكا منذ سنوات، ولديهم رؤية أو معرفة حقيقية عن المدة القانونية المنتظرة التي عرفناها لكم سابقا للم شمل الإخوة، والتي بالطبع موضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والتي تصل إلى 14 سنة كأقصى حد. فهنا بالطبع على هذا المقدم أو هذا الأخ المقدم له أن نحسب أو يحسب المدة التي مرت من بداية التقديم إلى الآن، لكي تعرفوا هل تجاوزتم المدة المحددة بنعم أم لا. في حالة أن الملف الذي يتعلق بكم تجاوز المدة المحددة أي 14 سنة كأقصى حد ولا زلتم لم تتوصلوا بالجديد، فهنا ممكن أن تشتغلوا على إجراء مهم، وهذا الإجراء بالطبع نعتبره إجراء استباقي، أي تقوم بإرسال استفسار إلى National Visa Center أي امباسي، لأنه مادام أن المدة قد مرت عليها سنوات كدراسة ومعالجة للملف ووصلنا إلى 14 سنة، فهذا يدل على أن الملف هو بالطبع لدى المرحلة الثانية أي National Visa Center Embassy، ويحق لكم طلب التسريع في هذه الحالة، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا، أي أننا عندما سوف نقوم بإرسال يعني هذا الاستفسار إلى امباسي، مفاد الاستفسار هو أن المدة التي تتعلق بملفنا أي لم الشمل قد تجاوزت يعني المدة المحددة، ونريد معرفة أين مكامن الخطأ لأجل تسريع المعاملة الخاصة بنا. وبالطبع هنا عندما سوف يتوصل امباسي بهذا الاستفسار سوف يأخذ استفساركم بعين الاعتبار، وسوف يصلكم الجواب أو الرد من امباسي عن الظروف التي يسري فيها ملفكم في هذه المرحلة التي اجتازت الوقت المحدد. هذا للتأكيد وللنصيحة بالنسبة للإخوة المقدم لهم وملفهم في المرحلة الثانية، أي المرحلة المهمة والتي سبق أن وضحناها بأنها مرحلة تصفية ودراسة للملف لكي ينتقل إلى المرحلة الثالثة، وهي السفارة الأمريكية لإتمام إجراءات التحصل على الفيزا. إذن هنا بالنسبة للإخوة المقدم لهم هذا للتأكيد وملفهم في المرحلة الثانية واجتاز الملف كدراسة ومعالجة المدة المحددة التي وضحناها لكم 14 سنة، في هذه الحالة ممكن الاشتغال على الإجراء الاستباقي الذي وضحناه لكم قبل قليل، وهو إرسال استفسار لدى
ناشونال فيزا سنتر على السريع وعلى الفور. إن شاء الله سوف تتوصلوا بالجواب بالطبع الذي يثلج صدركم. هذا للتأكيد بالنسبة للإخوة الذين تأخرت يعني معاملتهم وبالطبع تجاوزت المدة المحددة 14 سنة. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذا بالنسبة لهذا الإجراء الاستباقي الذي هو وضحناه لكم قبل قليل عن إرسال استفسار إلى أمباسي، هنا لأجل تسريع الملف، لأن المدة المحددة قد تجاوزها ملفكم كدراسة ومعالجة لدى ناشونال فيزا سنتر، ويحق لكم هذا لأجل تسريع يعني مجريات الملف. أما في حالة الإخوة المقدم لهم داخل الولايات المتحدة الأمريكية ولا زالوا في بداية التقديم، أي أن المعاملة هي في طور الدراسة الأولية لدى المرحلة الأولى، مثلا الملف لدى إدارة الهجرة والمواطنة ومر على الملف مثلا سنة أو أقل أو أكثر، فأنتم بالطبع لازلتم في بداية الإجراءات، ولازم أن تتبعوا الخطوات التي تتبع من المرحلة الأولى إلى أن يصل الملف إلى المرحلة الثانية، وليس هناك من شيء فعله منكم، ولازم الانتظار فقط. بالطبع الانتظار هو سيد الموقف في هذه الحالة، مثلكم مثل الإخوة الذين مروا بهذه المراحل وأطوار إجراءاتهم على الأبواب، أي أنهم اقتربوا وملفاتهم لدى أمباسي، ووضحنا لكم بالطبع هذا قبل قليل. إذن الفرق واضح بين الذين مرت سنوات وهم ينتظرون واقتربوا من الفصل والحسم للتحصل على الفيزا، وكذلك الفرق الذي هو واضح والذي يتعلق بالإخوة الذين هم لا زالوا في طور البداية لتقديم المعاملة التي تخص لم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ويجب عليهم أن يحترموا القانون الموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بلم شمل الإخوة إلى أمريكا. وهنا نؤكد عن المدة المنتظرة التي تصل ونحسبها ب14 سنة كأقصى حد. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وما على الإخوة الذين هم يعني مقدم لهم على لم الشمل يعني في هذه الأشهر أو في هذه السنة أو السنة الفارطة، فأنتم لازلتم جدد، ولازم كذلك أن تتبعوا إن شاء الله مجريات ملفاتكم إلى أن تصلوا إلى المدة المحددة الفاصلة وهي 14 سنة كأقصى حد. وللخلاصة، كل من هو ينتظر دوره للم شمل الإخوة إلى أمريكا من طرف الأخ أو الأخت، فيجب أن تعرفوا ما لكم وما عليكم من الإجراءات التي يشتغل عليها داخل أمريكا، وكذلك الإجراءات التي يشتغل عليها خارج أمريكا. هنا نؤكد على الإجراءات الأخيرة للحصول على فيزا لم شمل الإخوة بالسفارة الأمريكية، ونؤكد بأنه هذا النوع من فئة لم شمل الإخوة والأخوات إلى الولايات المتحدة لا تعطى لها يعني الأولوية رغم القرابة والأخوة المقربة، ولكن المدة هي الفاصلة وهي متأخرة، نعم، ولكن في الأخير اعلموا بأنه كل من هو مقدم له على لم الشمل من طرف الإخوة فإن شاء الله خير. المعني بالأمر ممكن أنه يتحصل على الفيزا رغم التأخير. وبالنسبة لهذا التعطير والتأخير الذي يتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية وكذلك لم شمل أبناء فوق من 21 سنة متزوجين، اعلموا بأن هذه المدة، هنا نؤكد على الإخوة، بالطبع هي طويلة نعم، ولكن هذه هي المدة المحددة من طرف قانون الهجرة الأمريكي. وإذا مثلا نظرنا إلى لم شمل الأزواج والأبناء الأقل من 21 سنة وكذلك الوالدين، سوف نجد بأن يعني المدة المحددة هي قليلة، وهؤلاء تمنح لهم الفيز يعني على مدار السنة يعني بوتيرة يعني كبيرة إلى غير ذلك. وعكس يعني لم شمل الإخوة دائما نجد بأن هذه الفئة لا تمنح لها الفيز بكثرة يعني سنويا.
أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة بالطبع، لأن لم شمل الإخوة يأخذ، أو لم شمل كذلك الأبناء فوق من 21 سنة متزوجين دائما يأخذوا وقتا طويلا كمدة قانونية منتظرة بالطبع. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وللتأكيد لازم على كل من هو مقدم على لم شمل إخوته إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الشخص الذي هو مقدم له على لم الشمل، لازم أن يعرفوا كل ما هو يسبق التقديم، وإجراءات ما بعد التقديم، وكذلك الإجراءات التي تأتي خطوة بخطوة ما بعد الموافقة على الملف، لكي لا يجد نفسه بأنه يطرح التساؤلات بدون معرفة الحقيقة الواضحة في قانون الهجرة الأمريكي، والذي يتعلق أو يعنى بلم شمل الإخوة إلى أمريكا. إذن الإخوة والأخوات المقدم لهم على معاملات لم الشمل يعلموا بأن المدة المحددة بأنها تظل طويلة كانتظار، ليست سنوات قليلة، ولكن هناك إجراءات ممكن الاشتغال عليها في حالة الحالة أو المعاملة تأخرت عليكم، ووضحنا لكم هذا بالطبع تجاوزت المدة المحددة. يخول لكم قانون الهجرة الأمريكي أن تقوموا بإجراء استباقي، وهو إرسال استفسار لأجل معرفة مكامن الخطأ، وبالطبع لأجل تسريع ملفكم. أما بالنسبة للإخوة الجدد في التقديم، فما عليكم إلا أن تحترموا الوقت والمدة المحددة لإتمام الإجراءات بالسلام. وكذلك ممكن أنكم تلحقوا بالإخوة الذين مرت عليهم سنوات ولا زالوا ينتظرون، وهناك إخوة بالطبع قد تمت إجراءاتهم وتحصلوا على الفيزا. هذا لكي تتضح لكم الصورة. بالطبع هناك إجراءات متبعة لازم اتباعها من بداية تقديم لم شمل الإخوة إلى أن نصل إلى المدة المحددة والفاصلة والحاسمة لإتمام إجراءات والحصول على الفيزا. إذا وضحنا لكم السبب الذي يظل دائما هو يلعب في صلب التأخير والتعطيل الذي يتعلق بمعاملات لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة، وهو أن هذا النوع لا تعطى له الأولوية كدراسة ومعالجة. بالطبع الملف يدرس إلى غير ذلك، ولكن لا تعطى لهم الأولوية مثل لم شمل الأزواج والأبناء والوالدين. الأبناء بالطبع الأقل من 21 سنة، فوق من 21 سنة غير متزوجين. هذه الفئات تأخذ وقتا ومدة منتظرة قليلة، سنوات محسوبة على رؤوس الأصابع. أما بالنسبة لم شمل الإخوة ولم شمل الأبناء فوق من 21 سنة متزوجين بالجنسية، بالطبع هنا هذه الفئات تأخذ مدة منتظرة طويلة، ولازم على الإخوة الذين هم مقدم لهم أن تصبروا وتصابروا إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. وبالطبع لكي تطمئنوا وترتاحوا، أغلبية الإخوة الذين مقدم لهم على لم الشمل إلى الولايات المتحدة في حالة الظروف جيدة، وبالطبع الملف مكتمل والشروط والمؤهلات متوفرة في الشخص المقدم لإخوته. بالطبع هنا الفيزا هي في يد الأخ الذي مراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. ليس بالمشكل. متى المشكل؟ عندما نجد خللا في الملف ولا تتوفر الشروط في الأخ المقدم. بالطبع ممكن أن المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة أي الأخ أنه لن يتحصل على الفيزا، وهذا بالطبع ممكن أنه يظهر في بداية تقديم الملف بعدم الموافقة إلى غير ذلك. نتمنى لكم جميعا أن تمر إجراءاتكم من البداية إلى أن نصل إلى الوسط، إلى أن نصل إلى الأخير بخير وسلام بدون مشكل، وتتحصلوا على الفيزا وتحقيق ما تصبون إليه إن شاء الله مستقبلا. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم استفسارات ممكن أن تضعوا التساؤل عبر القناة عبر تعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى للإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة، وأسألكم الدعاء. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.